السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم التمرين التطبيقي. هاو غنعطيك او بي عددين حقيقيين موجبين قطعا اف دو اكس تساوي اكس على ا او بي على اكس. السؤال الاول كيبين ان اف دو اكس محصورة بين بي على ا و بي على ا ناقص اكس على ا، حيث اكس كينتمي للمجال 0 بلس لانفيني. حنا غنخدمو الاول هو الاول، غنديرو نعلم ان او دو اكس كيكون محصور بين اكس موان زان، اي اكس غنرومبلاسيه بي على اكس. او تاع بي على اكس غيكون محصور بين علاش طابق زيرو محلول، لحقاش كاينه اكس كاينه في المقام محصورة بين بي على اكس عوضها بي على اكس، بي على اكس ناقص واحد تابقي غضرب اكس على ا، غضرب هاد الشي غضربو في اكس على ا. ولكن قبل ما تضرب في اكس على ا خاصك تشوف واش هاد اكس على ا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني موجبه ولا سالبه. الا كانت سالبه ملي غضرب في هادو غيتقلبوا. هنا كاينه او تساوي، سمحوا لي هنا كاينه او تساوي. الا كانت موجبه راه غيبقاو. شنو غنقول دابا فاش خدام بجوار بليس لانفيني؟ غنقول لدينا اكس كتنتمي لهاد المجال هذا، يعني اكس اكبر قطعا من زيرو، يعني اكس على ا اكبر قطعا من زيرو. علاش؟ لحقاش ا عدد حقيقي موجب قطعا، الوغ اكس على ا غيولي اكبر قطعا من زيرو. متفقين؟ ومنه غنضرب اطراف اكس على ا، غتجيني اكس على ا او ديال اكس على بي على اكس، سمحولي بي على اكس محصورة بين بي على اكس على ا. دابا ضربت اطراف اكس على ا، يعني تجيني اكس على ا فاش بي على اكس. هاي هاي بي على اكس، سمحولي هادي اكس على ا بي على اكس. ودابا راه ما ضربت والو، ضربت الاطراف ضربتهم في اكس على ا. اجيو نضربو التالي نضربوه في اكس على ا، غتجيني اكس على ا عامل بي على اكس ناقص واحد. متفقين؟ يعني اش غتجيك هادي؟ هي اف دو اكس اللي هي هادي محصورة اكس غطير مع اكس، غتبقى بي على ا. وهنا غتحاول تنشر بهادي اكس على ا بي على اكس، ها هي ناقص اكس على ا. نشرت دابا هذا اكس، هادي اكس غتختزل مع اكس، يعني غتبقى اف دو اكس محصورة بين بي على ا و بي على ا موان اكس على ا. وهذه راه هي هاي اللي حصلت عليها. هاي متفقين؟ دابا غندوز السؤال التالي. دابا في السؤال التالي شنو غنقول عاوتاني؟ نفس القضية، غنقول نعلم ان او دو اكس محصور بين اكس موان زان. اذا يعني اي اكس باش نرومبلاسي بي على اكس، او تاع بي على اكس غيكون محصور بين بي على اكس و بي على اكس ناقص واحد. متفقين؟ دابا باش غنضرب اكس على ا، ولكن قبل خصني نشوف واش اكس واش سالب ولا موجبه. اكس عندي كتنتمي للمجال موان لانفيني زيرو، غندير لدينا اكس اصغر من الصفر، اي اكس على ا اصغر من الصفر، لحقاش اكس سالب و ا موجب، عدد سالب على عدد موجب عدد سالب. متفقين؟ فكروا معايا دابا، عندكم اكس صغر من الصفر اصغر قطعا، علاش؟ لحقاش اكس المجال الزيرو عندكم اوفير، و ا موجب حقيقي قطعا، عدد حقيقي موجب قطعا و اكس ما كتساويش زيرو، الوغ اكس على ا عمرها ما غتكون كتساوي زيرو. متفقين؟ الوغ دابا ملي غنضرب في اكس على ا هادشي غيتبدل، غندير يعني غتولي بحال هكا اكس على ا
او تاع بي على اكس غتولي محصورة بين هادي، هنا اكس على ا عامل بي على اكس موان زان، و اكس على ا بي على اكس او تساوي، هنا كانت او تساوي في 11 حدا بي على اكس، يعني غتبقى حدا بي على اكس، كانت او تساوي هنا غتبقى هنا. فهمتوني ولا لا؟ متفقين؟ ولا تقدر دير ملي تضرب اكس على ا، دير اكس على ا او تاع بي على اكس، هكا الاقواس تبدل، يعني اش تولي اكس على ا بي على اكس، هكا دير ليهم، وهنا غتولي اكس على ا عامل بي على اكس موان زان، بحال غتشونجي الاقواس بحال غدير، عوض ما دير هادي هاد الاقواس دير هادو، راه بحال هادي صغر من هادي، هاي هادي صغر من هادي، هادي صغر من هادي، هاي هادي صغر من هادي، راه بحال. فهمتوني؟ ولا بغيتو غادي شي يقلبوا هادي يجيبوها لنا وهادي يجيبوها لنا، ولكن هاد تساوي غتجيبوها مع هادي. متفقين؟ هادي باش نرومبلاسيها اف دو اكس غتولي محصورة بين هادي، اكس غطير مع الاكس غتبقى بي على ا، وهنا غنحاول نشرب اكس على ا، لأن غتجيني اكس على ا بي على اكس ناقص اكس على ا، اكس غطير مع اكس غتعطيني اف دو اكس محصورة بين بي على ا بي على ا ناقص اكس على ا، وانت بينتيها، هاي انت بينتي السؤال التالي. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين. دابا غنمر للسؤال الثالث. السؤال الثالث كيستنتج ان هادي عافاكم سمحوا لي راه كاينه لا فالو ابسولي نسيتها، القيمه المطلقه تاع اكس على ا. متفقين. دابا غنحاول نمسح السبوره باش نحاول نستنتج هادشي. شنو غنقول؟ لدينا شويه لكل اكس ينتمي للمجال 0 plus l'infini f de x encadré entre b sur a ou b sur a moins x sur a. متفقين. خاصني نقص دابا على الاطراف، خاصني نقص ب على ا ولا لا؟ جاوبوني. نقص على الاطراف نقص ب على ا ولا بلاش؟ خاص ضروري تنقص ب على ا، حقاش عندك اف دو اكس موان ب على ا، خاص بينا هاي فهمتوني؟ يعني غدير اف دو اكس موان بي على ا محصورة بين زيرو بين بحال قلت هاديك بي على ا موان اكس على ا موان بي على ا، بي على ا غتختلفنا بي على ا غتبقى موان اكس على ا، ولكن هنا او تساوي. متفقين؟ دابا اش غدير؟ خاصك تبين ان هادي اصغر من اكس على ا باش تستنتج ان هادي محصورة بين اكس على ا موان اكس على ا. دابا كي غادي تحاول تبين هادي غادي تقول لدينا اكس كينتمي للمجال 0 بلس لافيني، يعني اكس اكبر من الصفر و ا اكبر قطعة من الصفر، اذا اكس على ا اكبر قطعة من زيرو. برافو. ومنه اف دو اكس موان بي على ا غيولي محصور بين زيرو اللي هو اصغر من اكس على ا، ها هو، موان اكس على ا. متفقين؟ يعني اش غتعطيني؟ غتعطيني بحال اف دو اكس موان اكس على ا محصورة اكس على ا موان اكس على ا، هاي متفقين عافاكم في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا درت حدا والو، فقط بينت هادي محصورة بين هادي وهادي، ركزوا معايا دابا. متفقين. دابا علاش بغيت نبين هادي صغار من هادي؟ متفقين. اشنو كنقصد بهادي؟ هادي اش كنقصد بها بالضبط؟ كنقصد بها ان اف دو اكس موان بي على ا خصني نبينها محصورة بين اكس على ا و موان اكس على ا. متفقين؟ دابا ركزوا معايا، اش غتولي هادي؟ غتولي اف دو اكس موان بي
على أ محصورة بين موا إكس على أ و إكس على أ. ها بحال هادي، فهمتوني دابا؟ هادي كنقصد بها، معنى أن القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ غتكون أصغر من القيمة المطلقة تاع إكس على أ. صافي، أشنو غنقول في الآخر؟ وبالتالي فإن لكل إكس ينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني، عندي هادي أخويا القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ أصغر من القيمة المطلقة تاع إكس على أ، وغنسكت. هادي هاي متفقين؟ دابا هادي فين بينتها؟ في هاد المجال هذا، في هاد المجال بلس لانفيني، إكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني. دابا بينتي هادي في هاد المجال، وهما طالبين لك ار كاملة، يعني انت اش خصك دوز؟ خاص دابا دوز لهاد المجال هذا. متفقين؟ دابا حنا ديك السنت هادي لكل إكس ينتمي إلى ار، دابا حنا بيناها فقط بالنسبة لإكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني. واش باقي لينا؟ باقي لينا خصنا نبينوه بالنسبة للمجال موال لانفيني زيرو. علاش؟ لحقاش السؤال قالك لكل إكس كينتمي ار. نعاود نشرح ليكم، شوف السؤال قالك لكل إكس ينتمي ار، حنا بيناها بالنسبة لإكس كينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني. الوغ اش باقي لك؟ باقي لك خصك تبينها بالنسبة لإكس كينتمي لموال لانفيني زيرو. متفقين؟ هادي متفقين. غنحاول نمسح السبورة باش نحاول نكمل. شنو غنقول؟ غنقول ولدينا عاوتاني شنو عندنا؟ لكل إكس ينتمي للمجال موال لانفيني زيرو اف دو إكس اونكادري اونتر بي على أ و بي على أ موال إكس على أ. خاصني دابا نقص بي على أ هنا وهنا وهنا. متفقين؟ اش غتولي؟ اف دو إكس موان بي على أ غتولي محصورة بين هادي بي على أ ناقص بي على أ هي زيرو أو تساوي هنا. متفقين؟ حتى هنا غنقص بي على أ غتولي بي على أ ناقص إكس على أ ناقص بي على أ. هاد بي على أ غطير من هاد بي على أ، اش غتبقى؟ غتبقى بحال بيتي ناقص إكس على أ. فهمتوني؟ متفقين؟ دابا هادي متفقين كيف كتشوف هي شنو عندنا؟ غندير ولدينا إكس أصغر من الصفر، ها هو، و أ أكبر قطعا من الصفر. إذا إكس على أ راه أصغر من الصفر، حقاش هادي سالب وهادي موجب، و ناقص إكس هاي ناقص إكس على أ أكبر من الصفر، يعني هادي عندي موجب وهادي أصغر من الصفر. غندير إذا اف دو إكس ناقص بي على أ غتولي محصورة بين هادي بين ناقص إكس على أ و إكس على أ. ولا نقدر ندير بحال هكا أصغر من أو تساوي زيرو، واللي هي أكبر من أو أكبر قطعا من إكس على أ. شوف تنشوف دابا اش درت؟ هادي صغر من هادي هاهي بقات، ها بقى زيرو، زيرو كبر من إكس على أ، ها فقط درت هادي. متفقين؟ ألوغ مناش نستنتج أن اف دو إكس موان بي على أ محصورة بين موان إكس على أ و إكس على أ، هاي. متفقين؟ ألوغ نتا اش غتستنتج من خلال هادشي؟ غتستنتج أنه القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ أصغر من القيمة المطلقة تاع إكس على أ. هادي غتكتب هكا وغدير وبالتالي فإن أشوف هادي غترجع للسطر، غدير أي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ أصغر من ياك القيمة المطلقة تاع إكس على أ. متفقين؟ غتقول وبالتالي فإن لكل إكس ينتمي لمجال موان لانفيني زيرو عندي ما يلي. متفقين؟
دابا غنقول خلاصة هادشي اللي قلت صنت. خلاصة صنت لي خلاصة شنو نقول؟ غنقول لدينا لكل إكس ينتمي للمجال 0 بلس لافيني القيمة المطلقة اف دو إكس موان بي على أ أصغر قطعا القيمة المطلقة إكس على أ. ها الأول متفقين؟ عندي إكس بوزيتيف ألو القيمة المطلقة إكس على أ غتولي هي إكس على أ. فاهمين؟ وعندي لكل إكس كينتمي للمجال موان لانفيني صفر القيمة المطلقة اف دو إكس موان بي على أ. هادي راه بي على أ. عندي أصغر من إكس على أ. إكس دابا نيجاتيف، إذا القيمة المطلقة تاعي غتولي هي موان. هادي فهمتوني؟ متفقين؟ متفقين حدا معايا فهاد ولا لا؟ وهادي راه هي اللي خرجت لنا قبيله، راه هي خرجت لينا يعني اف دو اكس موان بي على ا محصورة بين موان اكس على ا اللي هي هادي و اكس على ا اللي هي هادي. بحال خرجت لنا في هاد الحال. وهادي اكس كي مديرة بوزيتيف يعني القيمة المطلقة تولي هي نفسها. وهادشي عطاتنا قبيله كانت عطاتنا اف دو اكس موان بي على أ محصورة بين إكس على أ وموان إكس على أ بحال هكا. فاهمين؟ بحال هكا طال. راه هي ماهي. راه حنا عوض هادشي درنا عوض هاد الناقص وهاد الزائد درنا القيمة المطلقة. فهمتوني؟ راه هي ماهي. متفقين؟ غنقولو إذن لكل إكس ينتمي ار إطوال غنستنتج أن القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ أصغر من القيمة المطلقة تاع إكس على أ. صافي متفقين. دابا حسب ليميت عندما إكس يساوي زيرو اش غنقول؟ عندنا ليميت عندما إكس يساوي زيرو تاع القيمة المطلقة تاع إكس على أ يساوي زيرو. قاعدة عوض زيرو على أ هي زيرو. متفقين؟ وعندنا هادي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان بي على أ أصغر من القيمة المطلقة تاع إكس على أ. متفقين؟ غدير إذن وحسب خاصية النهاية والترتيب فإن ليميت تاع اف دو إكس كتساوي موان بي كتساوي تانا بي على أ لما إكس يؤول زيرو. علاش؟ القاعدة اش كتقول؟ إلا كان القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان ال أصغر من جي دو إكس وكان ليميت تاع جي دو إكس يساوي زيرو ألو أوتوماتيكمون غتستنتج أن الليميت تاع اف دو إكس غتساوي هي هاد ال هادي اللي هي هاد اللي هي هاد بي على أ. عندي اف دو إكس موان بي على أ. هاي اف دو إكس موان ال أصغر من جي دو إكس أصغر من إكس على أ. هاي وعندي هادي كتساوي زيرو اللي هي هادي. ألو غنستنتج هادي ها هي استنتجتها. غندير حسب خاصية نهاية والترتيب كي قلت لكم. متفقين؟